ولكن جات وزعمات يعني وتحركت ودرجت في العمل مزيان. طلحة السنة الاولى العام الاول. على العموم حنا نتوما مقبلين على الامتحانات ديال الفصل الثانية جهويا ديال الجهة، ومقبلين على الامتحان التاسع. الله يجازيكم بخير، راجعوا، والغياب ما خصوش يكون، راه خصنا ما كاينش غياب، ما بغيناش الغياب حتى الاخر. والاساتذه مشكورين يعني العمل ديالهم يشكرون عليه، وبغيناكم نتوما غير تعاونوهم. راجع في الدار ونعطي هذه الوقيته اللي بقات، حيت بحال كتولي المسافة النهائية بيننا مع خط الوصول، ما بقى لينا والو. اذا خاص نديرو السرعة القصوى باش نكون عندنا نتيجة، ماشي نكون عندنا السرعة حتى قربنا لخط الوصول ونطيح. الله يوفق ان شاء الله ويسهل بكم جميعا، وشكرا لكل الشركاء، المديرية الاقليمية التعاون الوطني، كلشي الناس اللي كتعاون معنا، المحسنين. انتم عارفين عندنا كاين محسنين هما اللي مثلا جهزوا بعض الورشات، وهذا شيء جميل. اول حاجة القراية مستمرة، ما نقول لكمش عندنا راه القراية وقفات ولا، القراية مستمرة الى اخر السنة. راه هاد الغيابات اللي كنشوف في الافواج الاخرى راه غير محمودة وغير مقبولة. انا عندي واحد الهدف بغيت نحققو، خاصني ماشي نجلس الدقائق الاخيرة ديال السباق ونوقف، لا، هي الدقائق الاخيرة هي باش كتزيدنا السرعة. اذا دابا حنا في الدقائق الاخيرة ديال السنة كاملة اللي انت كتمشي وكتجي وما كتحرك معاك وكتعاونك وكتفطرك باش تجيب واحد النتيجة. اذا نتمناو على انكم تكونوا قد هذه المسؤولية. الله يجازيكم بخير، راه الادارة قايمة بالشغل ديالها والاساتذه، وانتم الوليدات بينكم تستافدوا من هذه الفرصة اللي تعطاتكم. كنشكروا يعني المديرية الاقليمية والاكاديميه وكل الشركاء اللي كانوا معنا البارح، سواء التعاون الوطني، المديرية الاقليمية، كل الشركاء اللي كيساعدونا، رجال الاعلام، كل الشركاء اللي كيساعدونا في سبيل، واش في سبيلنا حنا؟ في سبيلكم نتوما، كنتحركوا كاملين على قبلكم. اليوم كيعيطوا ليا ناس باغيين جوج يخدموا معاهم في الفندقه. اليوم عيطنا الهند مامادي اللي تخرجت العام اللي فات، وكنقلبوا على واحدة اخرى باش يخدموا دوك اللي تخرجوا منها. اذا حتى انت الا تخرجت خاصك تخدم، وخاصة ديك الحرفة تكون عندك مزيان باش تمشي تعاون بها راسك. المهم شكرا لكم، وشكرا للاستاذه ربيعة وكل الاساتذة اللي يعني كيبذلوا مجهود معكم. دابا من بعد ما نوقفوا التصوير نسمعوكم. عاد كنقول لك نصوروا الا ما حيدتو منه ما يسكت. وحنا لا، حنا جوج كلمات ما تقولكش غنقول، كيفاش غنقول؟ واش انت كاع ما عندك ما تقول؟ سميتك فين قريت التجربة؟ خصنا هاد القضية نتعلموها، التواصل خصو يكون كاين وما نخافوا من حد. اللجنة كيما بغات تكون هي 9 شهور اللي عندها الاول 9 شهور ولا 9 شهور، يكون كيما بغيت، يكون وزير، يكون لجنة، يكون كيما بغات تكون. جاي انا كنبرز ذاتي قدامهم، خاص تكون عندي الزعامه ونتكلم ونبين القدرات ديالي. الله يوفقك ان شاء الله ويوفق الصديقات ديالهم. خرجوا من المركز وداروا مشاكل ومشاو للسجن، كاين دابا في السجن دابا ونادمين، راه نادمين، راه مصيبة. اذا انا نستغل الفرصة. اذا كتشوفوا على ان التلاميذ اللي خرجوا للشارع راه كيتلاقاو غير بالبليات، كيتلاقاو بالمشاكل، كيتلاقاو رفاق السوء. واش حسن لك انت هكا؟ حتى الوالدين ديالك ولا المجتمع كتكون عندك قيمة الا انت داخل القاعات وداخل الفصول الدراسية كدير شي حاجة. اذا نتمناو على انكم تنجحوا، هذا اللي بغينا. الله يوفقكم ان شاء الله. الله يوفقكم ان شاء الله.